السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير عليكم، كلشي مزيان. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يوصل لكم بالاحسن الاحوال. اخوتي العزاز، فيديو جديد، نهار جديد، كنتمنى انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخير. الطفيلات كما كنقولوا، الطفيلات العيالات. مشيت للميم وما لقيتش داكشي اللي بغيت، ما في البيت حتى حاجة، ما صورت حتى حاجة. لقيت هاد اللعيبات هادو قلت بلاتي نوريهم لكم. ايوا خوتي الحبابات ديالي كما كنقولوا، كنتمنى انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخير، وشكرا لكم بزاف. انا فين كاينه؟ اللي يعرف هاد البلاصة نعرفو راه كازاوي d'origine. صافي عرفتوها بلا ما تبقاو داويين. يلا قولوا لي صافي عرفتكم، عرفتوا اخوتي. العالم المغربي. انا باغا نعرف اشنو سميت هاد النبتة. والاخرى هادي دايرة بحال البنان والدنيا نقية. الدنيا راها خاوية شوية، غتعمر الدنيا هنا، غيعمر كلشي عمر. كنخرج قبل ما يخرجوا الناس، نمشي ندخل لهين نشوف كيفاش اش كاين تما. الناس كيدخلوا مع هاد الساعة الجديدة، ما عرفنا 4، ما عرفنا 3، ما عرفنا 2. ايوا ما خليتو ما درتو، زدتو لينا في المواد الغذائية، زدتو لينا في كلشي. بقات لكم الساعة نتوما زدتو فيها. الله يرحم لكم الوالدين ويحيدوا لينا هاد الساعة، راه قهرتنا الساعة المشؤومه. شنو ندخلوا ليه نشوف شنو فيها. كاين والو، كاين هاد الساحة خاوية، كاين الكراسي هنايا. هانتوما تشوفوا الجو خاسر. شوية تصب الشتا على العجاج، شوية غادي تصب الشتا. الجو كي داير، متعرفش واش غتلبسي الصيف ولا الشتا. هذا هو سوق الظلمة اللي فيه كاع اتواب. تصوبي جلاوه صيفية ولا شتوية. أتوب ولا هردانة؟ ما كتفهمش راه ما كاينش. هذا مبرة. طنجة طيشت بازير تا هي في الحمر، هي في الكحل، هي في الابيض. طنجة الدون تا. وكاينه في الاحمر. عندها زكاخ، عندها ريال، عندها بلال، عندها وراخ. ثلاثة ايوا الناس كتاكل تصب الشتا. هاني كنت عيد بالخمار، هاني اللون، انا زكزاو، انا وراق، ولكن واد غيحلى. انا هذا هو اللي زوين، هذا الجلابه، هذا الجلابه، وهذا غيجي الجلابه واعر، وهذا حتى هو غيجي في الجلابه زوين واعر، توبو زوين، الا ما كانش كيشرب. هذا عجبني هذا. واحد شحال المتر غيقول لي السبيع. عندك هذا وعندك هذا، وهذاك ديال صحابة الخمار. ورعوا ليا مع راساتكم اشكال والوان. النمر المقنع، هذا حمقني انا، هذا حمقني هذا. وكاين الخضر ديالو، وكاين هذا اللون، وكاين الكحل ديالو، كاين 4 الالوان. لا، 1 2 3 4 5، كاين 5 ديال الانواع ديالو. هانتي البلاكاره الداخل ديالو ديال المواعن ديال الحوايج. 1 2 1 2 3 4 5. ولكن ماشي مفيهش الساروت، خزنتي شي حاجة مشيت فيها. بحال الثلاجة. شوفوا اش عندنا في الدربه. رجاء الشام اخرى. اش عندنا في الدرب؟ كاينه الرجاء. هو واحد الشيعة اخر مسكين، ما بغيتش نشد هذا الراجل الكبير. شتيه راه.